إسحاق قال حدثني عكرمة بن خالد قال سألت ابن عمر رضي الله عنهما مثله. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال عكرمة بن خالد سألت ابن عمر رضي الله عنهما مثله. باب كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا